تعرفنا على أدوات المطبخ الأساسية الخاصة بالطبخات الحلوة والمالحة في الفيديوهين السابقين. لمن فاته ذلك سأترك لكم الرابطين في صندوق الوصف. توجد أدوات مطبخ كمالية لكن ضرورية، مثل مناشف المطبخ محافظة على الأيادي نظيفة، كما أن أشكالها وألوانها الجميلة والمزخرفة تضفي روقا وجمالا في المطبخ. بالإضافة إلى المناشف أو المناديل الورقية مع حامل المناديل، فالمناديل الورقية أو المحارم الورقية منسوجة من ورق خفيف ورقيق تستعمل في التخلص من خيوط الحرير في الذرة الطازجة مثلا عن طريق تبليلها بالماء، كما تحافظ على المنتجات الطازجة لفترة أطول في الثلاجة عن طريق تبطين علب الثلاجة بمناديل ورقية، كما أن تبليل الورق الناشف يحافظ على لوح التقطيع ثابتا، وتستعمل أيضا في تنظيف الطعام والفتات المتناثر. كما توجد مناديل مسح معقمة وقفازات مطبخ، سواء كانت قفازات الفرن المصنوعة من القماش أو السيليكون، وكذلك قفازات البلاستيكية من نوع قوي للفرن، وأخرى لتحضير مختلف الأطباق. مريالة أو مئزر المطبخ لتحمي الثياب من الاتساخ، كما توجد مرايل أو مآزل بحجم نصف دائري منها من تكون بها منشفة ملتصقة، كما توجد قفازات التنظيف، توجد حتى النوع الذي يكون فيه سلك تنظيف ملتصق في القفازات. ورق الزبدة، الألمنيوم، ورق البلاستيك الشفاف مع حامل التوضيب من أجل الحفاظ على الأطعمة من الغبار وبعض المؤثرات الخارجية، وكذلك تستعمل للطهي. صابون الصحون السائل، سلك تنظيف الأواني، ماء الجافيل، وبخاخ مسح الأرضية مع فرشة تنظيف، منشفة تنظيف، ووعاء للتنظيف كذلك، مزبلة طبخ، وأكياس كبيرة للقمامة أعزكم الله. كما توجد أكياس بلاستيك غذائية لحفظ الطعام، وبلاستيك خاص بطاولة الطعام. عملية ترتيب وتنظيم المطبخ تزيده دقة وإبداعا، فيظهر في أجمل حلة عن طريق صناديق التنظيم المختلفة الأشكال والألوان. وفي الأخير أذكركم بالاشتراك، تفعيل الجرس